صباح الفل، يلا بينا نروح نفطر ونشوف الفطار عامل ازاي. المطعم اهو. والله الأسانسير ده حلو يعني، بيديك فخامة كده من الآخر يعني. يلا بينا ننزل ونشوف البلد عاملة ازاي. معلم يقول شكرا ازاي؟ شنور أكلتم. اللغة بتاعتهم صعبة جدا. والله يا جماعة مش عارف أقول ايه يعني. فندق محترم جدا، نقلونا الغرفة دي عشان موضوع المطعم كان قدامنا وكان فيه دوشة وكده. فالغرفة هنا الصراحة حلوة جدا وفي الدور الرابع وإيه حاجة شياكة. الأسعار دي كده في أرمينيا يعني نعتبر إن أرمينيا سنة أولى سياحة. لسه طبعا الأسعار هتغلى مع الوقت ومع كل سيزون الأسعار بتختلف. بس غرفة زي دي $35 أو $34 شاملة الفطار لفردين، سعر تحفة يعني. الجو النهاردة الصراحة جامد جدا. يلا بينا. الشوارع واسعة هنا بس الشوارع مش أحسن حاجة، والبلد كمان نضيفة، يعني الشوارع نضيفة. الشعب هنا محافظ على البلد جدا. أرمينيا كانت تبع الاتحاد السوفيتي، فهتلاقوا انطباع الاتحاد السوفيتي والأثر بتاعه لسه متساب لحد دلوقتي هنا. موضوع العربيات اللادا والنيفا، طبعا في عربيات حديثة كتير بس في ناس بتستعمل اللادا والنيفا. هتلاقوه كمان في موضوع الباصات، مترو الأنفاق، هتلاقوا كل حاجة من أيام الاتحاد السوفيتي. نظام الشوارع، نظام البيوت. زي ما احنا شايفين كده ركننا العربية وننزل نتمشى على رجلينا. كل حاجة مكتوبة باللغة الأرميني وبالروسي. زي ما احنا شايفين كده الديزاين معمول ازاي. جبنا اسبريسو وصاحبي جاب امريكانو ودفعنا $100 يعني حوالي $2.80. الأسعار هنا من الآخر يعني أسعار رخيصة جدا. ماشي في شوارع يريفان هتلاقي مية دي في كل حتة. المية دي صالحة للشرب. سكوترز كمان هنا في كل مكان وبيتأجر عن طريق الابليكيشن. زي ما احنا شايفين كده الأرض نضيفة جدا. معظم الدليفري هنا هنود، اللي هو ياندكس الدليفري اللي بيوصلوا الاكل والطلبات وكده، هنود كلهم. زي ما انتم شايفين كده في واحد ورايا اهو، واكترهم بيمشوا بشنطة على كتفهم. معرفش بقى يعني الاماكن قريبة من بعض ولا لا، بس بيوصلوا كده. احنا في اديداس حاليا. سعر الكوتشي ده 31,000 درهم، يعني حوالي $75. في التيشيرت ده 14,700. اقسموا بقى على 400 عشان يطلع لكم السعر بالدولار. الجاكيت ده بحوالي $200. سألت بعض الهنود اللي شغالة دليفري هنا مرتباتكم كام؟ قال لي من 10,000 ل 15,000 درهم في اليوم. يلا بينا نكمل رحلتنا ونكتشف مع بعض العاصمة يريفان عاملة ازاي. تعالوا نشوف أسعار الملابس في نيويورك عاملة ازاي. أسعار الأحذية هنا وأسعار الجواكت. ده مثلا سعره $10. ده 14,990. ده سعر القميص حوالي $10. سعر التيشيرتات هنا، سعر الشورتات اقسموا على 400 عشان يطلع لكم السعر بالدولار. يعني ده مثلا سعره $10. سعر التيشيرتات هنا، سعر البنطلون هنا $20.
عرفنا التلفزيون عشان ايه نسألهم الراجل الجميل. بعد الناس جابوه في جروزيا. سألنا التلفزيون اهو. ده مبنى الأوبرا في العاصمة يريفان. بيتر عمال يهزر مع الشعب، بس الشعب هنا مش فاهم أي حاجة، مش فاهم هزارنا احنا كمصريين عامل ازاي. المياه دي موجودة في كل مكان هنا في الشوارع. اللي ورايا دي سلالم كاسكاد، وهي عبارة عن 572 سلمة بارتفاع 302 متر. تم تأسيسها 1971 وإعادة ترميمها سنة 2009، ودي أشهر حاجة هنا في يريفان، سلالم كاسكاد. تعالوا نطلع ونشوف هي عاملة ازاي. زي ما احنا شايفين كده منظر البيوت هنا حلو جدا، ودي السلالم. مساحة بقى لأن دي 572 سلمة. يلا بينا نطلع ونشوف المنظر من فوق عامل ازاي. تقريبا ده احلى كارديو الواحد ممكن يعمله في حياته. طلعنا النص تقريبا ولسه فاضل لنا شويه حلوين. اقول لكم اللي دي سلالم البوس، سلالم الحب زي ما انتم شايفين كده، بيحبوا في بعض هنا. النهارده الفالنتين. ايوه. لا يا جماعه السلالم متعبه قوي، بس المنظر جامد. في تكمله من هنا، كل ده عشان تطلع للنصب التذكاري اللي فوق ده. المنظر من فوق تحفة زي ما انتم شايفين كده، والجو النهاردة أكتر من رائع. كافيهات بقى هنا زي ما انتم شايفين كده، كراسي خشب، تحس ان انت بتتمشى مثلا في مصر. عايزين نتغدى وبندور على مطعم أرميني. زي ما احنا شايفين كده، تاخد بالجرام اللي انت عايزه وتحاسب هناك في الاخر. تعالوا نشوف هنجيب ايه كده. ده الغدا بتاعنا، محشي ورق عنب، حمص، بيتزا، ودي بطاطس وفيها لحمة مفرومة. والله الاكل طعمه حلو. كل ده ب$11 يعني يا بلاش. ده عموما المطعم اللي ورانا اكلنا فيه احنا الاتنين ب$11. الاكل رخيص مش غالي هنا، بس مش حلو قوي يعني، اكل يشبع. بس نديله كام من 10؟ نديله 6.5 من 10. الحاجات ما فيهاش اي حاجة جديدة يعني، بس خلينا نكتشف مع بعض برضو ونشوف المطاعم وكل حاجة في يريفان عاملة ازاي. اللايك بقى والشير عشان الفيديو يوصل لناس كتير. ده فندق الماريوت اللي قدامنا. دلوقتي رحلة البحث عن مطعم أرميني عشان عايزين نجرب الأكل في أرمينيا عامل ازاي ونشوف جودة الأكل وجودة المطاعم. تاني مطعم ندخله يا جماعة ويقول لك لو ما عندكوش حجز انا ما عنديش ترابيزات فاضية، فلو جايين أرمينيا لازم تحجزوا المطاعم. مشكلة يا جماعة ان النهاردة الأربع، ده سيرو بلدهم على فكرة، بلد زحمة جدا. زي ما انتم شايفين كده الحجم كبير ب$600. الكروسو ده جامد جدا.
اخيرا لقينا مطعم هنجرب فيه الاكل الارميني ونقول لكم راينا فيه ايه ونشوف الاسعار بتاعته عامله ازاي. مستنيين الاكل يجي. اشهر طبق في ارمينيا هنا اسمه الهريسه، عباره عن قمح وفراخ وزبده. طعمها جامد جدا على فكره. دي تاج باكي، دي كبده بالبصل بالطماطم، ودي كباب. المطعم كده زي ما انتم شايفين، في شخص لبناني محترم شغال هنا. اسم المطعم اللي يجي ارمينيا يا جماعه يجي المطعم ده، اكلهم ممتاز جدا، والراجل المحترم ده كمان اهلا من وسهلا لبنان فيكم. وعايش هنا. ايه شرفنا. انا صار لي 13 سنه بارمينيا وبشتغل بهي مطعم 9 سنين. انا بحب انه تزوروا على ارمينيا. شعب كريمين، شعب مختلف شوي، تقاليد وعادات هون حياة الليلية أفضل. بس يزوروها كسياحة، ما حدش يجي ويكسر. أكيد. قول لهم لأن هنا القوانين صعبة واللي هيجي وهيكسر. إجمالا الدول القوقازية قوانينهم صعب. تمام، متشكر جدا لحضرتك. أهلا وسهلا. شكرا. الأكل الصراحة كان كويس، يعني 8 من 10، ودفعنا 11,000 درهم يعني 27 دولار بس. فانصحكم بالمطعم ده، جربوه. اللي يجي أرمينيا يجرب المطعم ده. نيفا يا جماعة هنا أخد حقها يعني.